سلام تعني هبلنا كبرات تخطاتلتنا از بايتنا ميديا ايو بايتنا ميديا تأمانا اوانا ونزخونا حبريتان خبرات تخطاتلتا اب مغرابة نتقف زلا ميديا ايا نچانالنا سبسكرايبر شيران لايكن بمقبارك تتواوعنا بخوران عدم نايزعلتك وزينا كامز سعبك قريبالهم مدقعات سراويت ايتيبيا ولعلة تقراي حزب تقراي حد النتاست ايمون خكلا خالز غرابة حسوس مصوعتان بجنبار رايا مكلخال إثيوبيا حدش دفاع محازم جنرال مريد حدش تأزاز هبام أمر حيل إسرائيل أمريكان العلوي مرح إيران كم زقتلا مفلاتان إيران أوش مت هرمز مركب أمريكا مقص على مقلاطان ودب عسب أقل إثيوبيا مقبار مسوقة مخفال تدالو كبل حلفة سراويت إثيوبيا مقلص مهابم كبرات تخطاتلتنا نايزي أمنا كالوتن زرزر زينا كنسمعكم هنا نمكتتالكم داقيمنا بخبرنا عدم نشانلنا سبسكرايب نشيرن لايك انا يترسعون حجنا بزرزرام كافل فلات ناس ترخب حبريتا كم زحبرا سراويت إثيوبيا بلعلة تقراي متقعتنا مخفات تأزازي صبا كم زلو تفليت أبي أحمد أبل على تجراين إيرتران وتهدروا أوبريشن مجمار سراوي تزاج عن زد الأسعارات نبدو تجراين زاج عن كوان تهون مجمار كينات مأخلاي كينات صعب أنا وحوا كم زنابرات جليس يخون بر أبي أحمد كاب مشارختهم كأسل زبل فقاد كم زيت وهابوتا جليس تقندي حجازيت مشارختن أبي أحمد زخانات حبرات عرب إمارات بمتقعة إيران العل قدقات نابس حان تهونكم أبي أحمد زدليو قرب ندادنا صوارن كم زقربلو قال كم زأتولو تفليت أبي أحمد ناب حبرات عرب إمارات وعيزو مس محمد بن زيادة كاب زتا مخارلو قد حدا كم زنبرا السنة تيفي سبزيوالا السنة تيفي وصيغا كم زقالت أتو أبي أحمد أبلعلة تقراي خوينات مجمار ساعتاتي أوصر كم زلو كاب أقلها سأستا تقراي رخيبا يكتب القاليت ألام سلازد ما أبي أحمد أبلعلة حزب تقراي كويناتنا مخفات أب زيرو ساعات كم زلون حيل سأستا تقراي ونت خوناتات بتخراتي كتاتالا كم زلون تفليت إذا كم زيلن هالو بأم فترايا حديش سفرا كم زحزة تفليت أتي استرخب حابريتا كم زقلص سراويت إثيوبيا كساب حجين أب جزء تقراي كوانت زي أتوام قدمي لعريد اللو كابز نبرا بوتانو أنفات تقراي كم زتنقص يوم فلفلات زحبر زلون سراويت إثيوبيان عامتات حدا كفالات تتصنحكوا قدم حدا ورح سراويت تقراي متقعتك خفت اللي حسيبو بمبال ناب قبا كم زهادا من أب تحت سراويت بلسقنا زنبرا كفال دو تقراي نتسا كم زوصاني فلانت يخون بركاب دو تقراي استرخب حبريتا كم زحبرا بلسقنا سراويتون أنفات تقراي كاب منقص بتوساخين أولو قبو أو عفار جزياوي حكمنا طابياتاتي مسرت كم زلو تحبيرم سلازد ما أو كيناز وصلو سراويت أو حد جنبار أو قرابة حكمنا نخرخو جزياوي ناي حكمنا طابياتاتي مسرت كم زلو نداتا جلس أي ركاب إذا كم زيلن هالو مرحيدو جنبار زخنا جنرال مديد لعلت نقاان خجبرت إزاز كم زحبة فليت وعلم في الفلاتارات كيلو استرخبت كوس حبريتا كم زحبرو بالسجنا بر بحر زبل حلم وجهدن مقبار كل خايتي بيات هالعال زبل مزوعتها كم زقربتها جليس جنرال برهان جولان حزب إثيوبيا أو زم حلالفا ملأختي حزب إثيوبيا بتاريخ قات أمي زسأنكا يا ودبكا حجر ما بتاريخ قات أمي ودبكا أتبلسلا قات أمي تفتيرو سلازلم كل خانا ودو عسب كتات كبل مزوعتها كم زقربان دا تتصبصبا يركب بنايك قطبا أوصي بحد وق كالوت هاجراتن أب كبير وطرن چنقتن زل أبي أحمد سلطانن منوح وفرع عسب بزبل تخرات حزب إثيوبيان مسحابي فتن كم زلون دا تقلص يركب إذا كم زيلن هالو حزب تقراب العلي وعن صلالي زولا دمنا خوينات نمفشال حدنا تاستيمون قالس كم زقبعتها قليتم تقراوي هلون وخصالن تخوينو حدنا تخط أنا خر قدنيا كم حزب طرح يكونان كم ولقوان بهوات خنبر حدنا تخط أنا خر يجدد أب حلف جنسايدا وخينات تقراي ود رايا ود مقالة ود عدقرات ود تنبين ود عدوا ود أخصم ود شرا ود حمورا وزتن تفليو أي تجفجفان حد كبابي بزي أفلالايس أنت تفزيمو حجونا بعديس أبابا تقراوي بمننا تنبر
በበኸባቢኡ ኣይ ኣሰረወን ነዳደ ገንዘብ መድሓኒት በጀት ወዘተ እንትዕፀውን ኣብ ሙሉእ ትግራይ እምበር ኣብ ዝኾነ ከባቢ ኣይኮነን ብልፅግና ዝፍፅሞም ኩሎ መዳያዊ በደላት ብኸባቢ ዝግደብ ኣይኮነን ሓቂ እዩ ህዝቢ ትግራይ ንምክፍፋል ኣብ ዝኾነ ከባቢ ትኹረት ገይሮም ይረባረቡ እዮም ዝሓለፈ 5 ዓመታት ዝሰርሐሉ ፕሮፓጋንዳ እዩ ንምክፍፋል ዘልዕልዎ ከባቢ ግን ኣብ ግፍዒ በደልን ጆኖሳይድን ኣይፈልይዎን ወደግ ምፍራስ ዝተጠቐመሉ 27 የጨለማ ዓመታት ታሪኽ ተዘከርዋ ኢኹም ሕጂ እውን ብተመሳሳሊ ፕሮፓጋንዳ ዳግማይ ቁልዕ ጀኖሳይድ ከፍጽሙ ይሸባሸቡ ኣለዉ ተጋሩ ብሓደ ክንቃለስ እንግደደሉ ቀንዲ ምኽንያት ህልውናና ብዘላቕነት ንምርግጋጽ እዮም ኣይምልከተንን ዝብል ምኽንያት ድንቁርና እውን እዩ ኣይኮነን ዶ ሰብስ ሓደ ዘርኢ ዘለዎ እንስሳ እውን ኣብ ሓደጋ እንተወድቕ ተጠሚሩ እዩ ዘቃለስ ኣብ ታሪኽ ትግራይ እውን ዝኾነ ከባብን ፖለቲካዊ ኣተሓሳስባን ፈሊዩ ዝወቅዕ ጸላኢ ተፈጢራ ይፈልጥን ህዝበይ ህልውናኻ ክትቐጽል እንተኾይንካ ሓድነትካ ዓቅብ ዝኾነ ከባቢ ዝጽውዑልካ ቀጠፍቲ ከፋፊሎም ክበልዑኻ ዝደልዩ ልእኳት ጸላእቲ እውን ከይተቐበሎም ክብል ጋዜጠኛ መድሃንየ ግደይ ክፍለ ሚድያ ኣርሚ ሰውዓ ገሊፆም ሰራዊት ምክልኻል እስራኤል ንጸሓፊ ቤት ምኽሪ ሃገራዊ ድሕንነት ኢራን ዓሊ ላርጃኒ ከም ዝቐተለት ሓደ ወተሃደራዊ በዓል ስልጣን ተሃገር ኣረጋጊፆም እቲ ተቐቲሉ ዝበሃል ዘሎ በዓል ስልጣን ኣብ ነሓሰ 2025 ብፕሬዝዳንት ማሱድ ጸሓፊ እቲ ቤት ምኽርን ወኪል ላዕለዋይ መራሒ ኢራን ኣያቶላህ ዓሊ ኬሚነይን ኣብቲ ቤት ምኽሪ ኮይኑ ተመዚዞም ኣብ ማዕኸናት ዜና ኢራን እውን ኣማኻረቲ ላዕለዋይ መራሒ ነበር ምዃኑ ክግለጽ ጸኒሑ እዩ ካብ ጉንበት 2008 ክሳብ ጉንበት 2020 ን12 ዓመታት ኣፎኛ ባይቶ ኢራን ኮይና ኣገልጊሎም ላርጂን ኣፎኛ ቅድሚ ምዃን ኣብ መንጎ 2005ን 2007 ዋና ተደራዳሪ ኒኩለር ኢራን ኮይና ኣገልጊሎም እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ወሽመጥ ሆርሙዝ ምሕላፍ ዝፈተነት መርከብ ኣሜሪካ ስጉምቲ ከም ዝተወሰደላ ኢራን ከም ዘፍለጠት ተሓቢሮም እታ መርከብ ነዳዲ ጽዒና ንምሕላፍ እንትፍትን ብድሮን ኢራን ተወቂዓ ከም ዝተቃጸለት እዩ ዝግለጽ ዘሎ ኢራን ብመስመር ሆርሙዝ ናይ ኣሜሪካን መሻርክታን ዝኾና መራኸብ ንኽሓልፋ ከም ዘይትፈቅድ ኣጠንቂቓ ምንባራ ይፍለጥ ኣባላት ማሕበር ልምዓት ትግራይ ሰሜን ኣሜሪካ ህጹጽ ሓገዝ ንዘድልዮም ኣብ ማዕስከር ተንዳባ ሱዳን ዘለዎ ወገናት ሓገዝ ኣበርኪቶም በመጋቢት 7 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ማዕስከር ተንዳባ ሱዳን ዝርከቡ ስደተኛታት ተጋሩ ካብ ማሕበር ልምዓት ትግራይ ጨንፈር ሰሜን ኣሜሪካ ዝተረኸበ ሓገዝ ዝተዓደገ ፊኖ ዘይትን ሽንጉርትን ን3100 ተሓገዝቲ ተኸፋፊሎም እቲ ሓገዝ ናይ ፊኖን ሽንጉርትን ዘይትን እንትኾን ነፍሰ ወከፍ 10 ኪሎ ፊኖን 1 ኪሎ ሽንጉርትን 1 ሊትሮ ዘይትን ብድምር 3100 ዝተጸገሙ ተመዛበልቲ ዞባ ምዕራብ معسكر تنداو حجز جيرم حجز تقبل وجنات بوجنم نت حجز زلعقو دحر مسجان كسبنا بمربتنا نملس أب من العالم زركب تجراين فتوت تجارن حجز مات أنا خيرم قاصلتهم حسينهم أبز حج ساعات أب السودان معسكرات تنداوان أمرا كوبان نايرديتن حكمنا زهبا زنبرا قلقالوت أطونا بلا مخانا يزرب مباركس زيناتا تزعلت زيامي مسلنيرم أب قداي تجراي إيرتران إثيوبيان كم أول هلوي معوالتات قرن أفريقيا بزملكات تكوس معوالتات نخبص حكم حدش زخونكم سبسكرايبر مقباري ترسعهم شير لايك بمقبار ون كتتواوعنا بخبر العدم حدش زينان تلقى نوتيفيكيشن نخبص حكم أتانا يدول ملكت كليك مقباري ترسعهم سلام